اصبحت مسالة يعني مصيريه، على خاطر شريف ملال ما دار حتى شيء. انا رحت للمحاكمه تاعو، انا رحت المحاكمة تاعو وسمعت كل شيء. هذا ما ارتكب لا جريمة ولا حتى جنحه. هذا جا باش يخدم بلاده، لقى روحه مسكين في الحبس. مش ممكن اي واحد عنده ضمير حي يسكت على يعني ظلم كما هذا. واحد جاي يعني بدراهمه، بالاملاك نتاعو باش يسقم la JSK، جاي باش يخدم بلادو، باش يخدم بلادو، يلقى روحه يتعاقب على هذا الشيء، يتعاقب على وطنيته. احنا ما نقدروش نقبلوها حقيقة. ما طقناش، انا ما طقتش، رحت للمحكمة وسمعت، ما طقتش. ونعاود نكرر ونقول هذا الراجل بلاصتو ماهيش في السجن. هذا الراجل بلاصتو يخرج يروح لعائلته، يروح لعائلته، يروح يداوي روحه، parce que déjà دهورت الحالة الصحية نتاعو. نعم، احنا بحاجة الى انه نخرج من هذا الوضع نتاع الاغلاق.